ولذلك الساعة قريبة منا أيها الإخوة، ما بيننا وبين الساعة إلا الموت، والموت يأتي بغتة. يعني يمكن الإنسان يصبح ما خطر بباله الموت ولا نسبة 1%، ويموت، وكما ذكرنا أن قد ينعم ويعذب في قبره لكن لا يحس مرور الزمن وإذا بالساعة قد قامت. ولهذا قال الله تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، اقتربت الساعة وانشق القمر. فيوم القيامة قريب جدا منا، ما يفصل بيننا وبينها إلا الموت. وأما الذين ماتوا قبل مئات أو آلاف السنين هم لا يشعرون مرور الزمن، هو آلاف السنين بالنسبة للأحياء نحن، أما بالنسبة لهم هم لا يشعرون مرور الزمن وإن كانوا ينعمون أو يعذبون في قبورهم. وهذا يستدعي من المسلم الحذر، وأن يستعد بالأعمال الصالحة